السلام عليكم، السلام عليكم. شوبير ديزاد كالعادة معكم. مرحبا بالناس اللي يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس لو معنا des abonnés نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزاد. جيناكم بخبر، خبر مليح مليح. اللاعب الفريق الوطني الجزائري وهو رياض محرز اللي راه يصنع في الحدث. قبل ما نبداو، سمحوا لنا، قبل ما نبداو نترحموا على شهدائنا، المجد والخلود لشهدائنا الابرار، وخليها تصدي اتحادية الرهج اللي راهي بالفضائح تاعها اللي غادي نتكلموا عليها في الحصه القادمه. نتكلموا غادي اليوم ان شاء الله نتكلموا عليهم مليح، نزيدوا نفضحوهم مليح. وفانيك جيش الشعب معاك يا جمال بلماضي ومع الفريق الوطني الجزائري ومع رياض محرز. هذو حنا ولفنا الصحافة تاعنا، ولفنا المحلل تاعنا يحاربوا الانسان اللي يكون ناجح، يطردوا الانسان اللي يكون ناجح، يطردوا الانسان اللي يكون ممثل للاعلام. ما يبوش الاعلام في السماء، ما يبوش الاعلام في السماء. هذه رانا ولفناهم وشناهم ورانا نعرفوهم دروك، ça y est c'est bon. انا كي شناهم طاحوا على رجل ناجح وهو السيد الحاج محمد روراوة، وانا ديت عليهم خلاصه باللي هاد الناس، هذه المنظومة الرياضية بها، بصح كي نقولوا منظومة رياضية فيها الصحافه، فيها اللعابه، فيها المسيرين، فيها رؤساء النوادي، وعلى راسهم ابو الفضائح رئيس الاتحاديه، ابو الفضائح والمحيط تاعه. دينا عليهم خلاصه باللي هادو الناس جاو يحاربوا الناجح بتدعيم من الصحافة وبتدعيم ايادي خافيه، ايادي خافيه، ايادي اللي تخدم في الظلمه، اللي يحطموا اي انسان يكون ناجح. حنا حسب الموقع الرسمي تاع سكاي سبور، محرز يحرز على جائزة أحسن هدف في هذه الجولة، أحسن هدف في هذه الجولة. هازار، اللي يتكلموا على هازار واللي يتكلموا، شناهم نهار داروا حصة تاع الفريق الدولي هذيك، قال لهم كويسي وهذوك كانوا قاعدين، قالوا له شكون meilleur joueur، داروا لهم ثلاثه، هازار مع شكون هذاك وقيلا كين ومحرز. كاع فوطاو على هازار ومحرز. ناس اللي يخدموا les chaînes، ناس اللي مشي محزدين، ناس اللي مشي غيارين، سمحوا لنا، ناس اللي ما يحاربوش الناجح، يبغوا انسان ناجح. عطاوها احسن هدف، عطاوها المحرز، ومحرز عطاوها اعلى نقطة اللي ما تحصل عليها هذا الموسم، اللي مازال لحد الآن ما تحصل عليها أي لاعب، 9.8 ماشي 9.5. انتوما اللي تبغوهم، كاين اللي يبغوهم يطلعوا له، يدي 4 يقول لك دا 6، يدي 5 يقول لك دا 7، ومحرز دا 9.8، قال لك 9.5. المهم ناقصين تما مزية. كاين الانترنت وكاين beIN Sport، كاين صوالح راهم يهضروا، وما هذو ما نسمعوش، نسمعو تا يكمل العام نسمعو مع هذا الصحافه، هذو المحللين، وهذو كيما نقول لك حنايا سميهم كاع الحاجة تاع العيب الا على كره القدم اللي ما تسموهمش. محرز وين تنبؤوا له خبراء في الانجليز، خبراء تاع كره القدم، شي خبراء كيما ذاك بالشيخ قال لهم انا ننتقد محرز كخبير في الرياضه. كاش الى خبير بالشيخ خويا؟ خبير تروح تقرا كتوبات تاعو. حنايا غير ذاك اللي راه محضر بدني اللي جابه بلماضي، على بالك بلي مخرج زوج كتب، مخرج زوج كتوبه. حنا لهنا مكاش اللي كاتب كتاب. ورونا تهضروا لا كرايف، كرايف مخرج كتوبه، تهضروا زيدان يخرج فيه كتاب، زيدان راه يوجد فيه كتاب، كلوب مخرج، انشيلوتي مخرج، دينو زوف gardien تاع طليان اللي دا coupe du monde 82 مخرج ثلاثة تاع كتب. هادو كاع مضاركم انتوما، هادو كاع مضاركم، خاطر لا قاريين. مارادونا عيطوا beIN Sport قالوا تشرفنا لو كان تجي تحلل معنا، قالوا ماشي قاري ليها ما نعرفش. ما نعرفش. قال لهم ماشي قاري عليها. شتو مارادونا يحلل المقابله؟ ما يحللش، يروح للستاد كمناصر. بصح حنا لهنا الناس اللي تحلل مقابلات، الناس اللي تتكلم على كرة القدم، ما يعيطوا لهمش، يعيطوا الناس اللي جهلاء باش يحاربوا العلم. حنا عندنا جهلاء يحاربوا العلم. كيما نهار اللي قالوا باللي غوركيف يقربنا، قال لهم لا ما كاش قرايه، هذه قرايه كاع ما كاش. ماجر وبشير قالوا قرايه كاع ما كاش هذه. زيدان قراو، نساو باللي زيدان، انا بالك بين نقول لك زيدان على بالكم باللي دار stage تاعو كمسير، ومن بعد عاود دار stage تاعو كمدرب. غوارديولا كان يلعب وكان يقرا على مدرب مع les entraîneurs اللي معاه. ذاك اللي قاضب ميلون راح لي اسمه، يا ربي، هو يلعب milieu terrain، راح لي اسمه كاتوزو، لا راح لي اسمه. على بالكم باللي خاطر شفتم العام اللي فات mais قضب ميلون شوية ولا دير نتائج في النص تاع ال championnat ولا دير نتائج. قال لك لا، قال لك ولد الفريق جابوه هكا. يا ودي لا، mais كان في اخر سنوات تاعو كان يقرا عند المدرب، كان يلعب ويقرا. علاش نقول لكم حاجه؟ علاه كان من يخرجه l'entraîneur ما يخرجش، يقعد في الكرسي، يقعد مع البدلاء، مع les remplaçants، يقعد يشوف ويقعد يقرا مع المساعد، يقعد حدا المساعد كما صا قدامه يشوفه كيفاش يخدم وكلش. mais جابوه واجد قضب l'équipe direct. ما واحد الخطرة قلت لهم زيدان كان راح قرا عند غوارديولا. كاين الناس اللي عايروني خاطش علاه انا ما ردتش، ما نكومونتيش عليكم. علاه ما كان اللي ما نكومونتيش عليه نصيبو غلط ما يعايرك، روح سقسي ومن بعد عاير. حنا نعاودو نولو الموضوع تاعنا. محرز احسن لاعب، احسن لاعب. وسمحوا لنا ما كملت لكمش. خبراء تاع انجليز، في انجليز مائدة مستديرة يتكلموا على كرة القدم، حاطين قدامهم محرز يتفرجوا عليه بلازما، يتفرجوا عليه، تنبؤوا له باللي محرز غادي يكمل ال championnat meilleur joueur، يكمل ال championnat احسن لاعب، غادي يطرطق صايق محرز قلع. ونهار اللي كانوا الناس يقول لك كيفاش محرز مشى يلعبوا غوارديولا، l'équipe اللي دات ال championnat خلاها دمر بها 4 ماتش ولا 5 ماتش، ولا يدخل بمحرز ربع ساعة، 2 دقائق، ربع ساعة، 20 دقيقة. روحوا دروك نتوما ريو على غوارديولا، قولوا له خرج محرز. روحوا دروك ريو على غوارديولا، قولوا له خرج محرز. على بالنا تنتقدوه، على بالنا تقارعوا له في اي لحظة، على بالنا تقارعوا متمنيين. انا نقول لكم في قناة اللي طايحين على محرز، والله العظيم لا يدعو ربي باش محرز ينقرض. وين قال له وين، قول له وين واحد يدخل فيه يكمل معاه direct نريحوا منه، كيما يقولوا وين يكملوا معاه نريحوا منه. ماشي باغيين ناجح، ماشي باغيين واحد ربي عطاه فكرة راه يبين في ال drapeau تاع الجزائر. راهم يقولوا جزائري، مشاو يقولوا باللي تربى في فرنسا، مشاو يقولوا فرنسي، راهم يقولوا جزائري راه يرفد ال drapeau تاع الجزائر. انا نعقل ماجر دا coupe d'Europe، وروحوا شوفوها، شوفوا لا ماجر رفد ال drapeau تاع الجزائر، ما رفدش ال drapeau تاع الجزائر. ولا هنا هذو اللاعبين عنتر يحيى، بوقرة، زياني، كاع اللي كانوا يتوجوا في ذاك الوقت اللي جاو من 2014، من 2004 ورواح، اللي كانوا يتوجوا كاع كانوا يرفدوا العلام تاع الجزائر. بوقرة كاع كانوا يرفدوا، كاع السوداني يرفد، كسمو فيغول يرفد، غلام يرفد، كاع رفدوا العلام تاع الجزائر. غلام دا كاس تاع وقيله مع الكاس اللي داه في طليان رافد العلام تاع الجزائر، حتى بنزيما ورافد العلام تاع الجزائر. بصح نتوما في القنوات تاعكم ماشي دايرين العلام تاع الجزائر في القنوات تاعكم. عمرنا لا شفناكم جيتوا بالبدله تاع الفريق الوطني الجزائري. حنا من نعقلوا لكم تعايروا في هذه اللعابه. حنا على بالنا نتوما جهلاء، تحاربوا العلم، تحاربوا النجاح. نتوما ناس فشلالين، نتوما ديتو كلش من الجزائر بصح ما عطيتو والو للجزائر. ما تكذبوش تقول لنا حنا ما دينا والو، لعبنا باطل، لعبنا تاع النيه. والله ما كنتو دايرين النيه، والله لا ديتو les longs terrains، ديتو الواطا، ديتو كلش. ما تكذبوش علينا، كاينين les preuves، ناس راهم يفضحوا صحابكم، راهم يفضحوا فيكم. الحمد لله رانا ندورو، نروحو عند des anciens joueurs، بالك des anciens joueurs ولا يقول لك ما تصورش معايا، ما يشوفوكش معايا، يقول لك ما تصورش معايا. des anciens joueurs روحنا عندهم، زرناهم في ديارهم، يقول لك ما تتصورش معايا، يقول لك في ما يشوفوكش باللي معايا. باش نقولها لكم، شحال من joueur بصح يعطيني معلومه، يقول لي دينا فلان دا، بالشيخ دا، ماجر دا، عصاد دا، كاع داو، قندوز دا، كاع الناس دات، كويسي دا، يقول لك كاع داو، كاع profitاو، كاع داو les lentilles وكلاوهم، كلاوهم في الغايطه، في الزماره، كليتوهم كاع في القصبه، في الغايطه كاع كليتوهم كاع. بغيتو الركصه والغايطه. الجزائر طاعتكم، نتوما خسرتوا دراهم. هذه هي، هذه هي. ونتمناو المحرز المزيد من التتويجات والمزيد من الجوائز، جائزة شخصية المحرز. تمناو له Coupe d'Europe ان شاء الله، Champions League، تمناو له فانيك يدي ال championnat ان شاء الله بربي، ويدي احسن لاعب. هذه هي، خاطش علاه راهي تبان باللي محرز راه جاي. هذه هي، صحيتو، ربي يحفظكم، تحية الجزائر.